Salam les bnat, j'espère que vous allez bien. نهضرلكم vite fait على حاجة rapidement يعني vite fait bien fait. Juste يعني هذه c'est la première vidéo اللي أنا راح ندير في هاد la chaîne. J'avais une ancienne vidéo, malheureusement elle était piratée. J'ai pas pu la récupérer. En plus يعني كانت القناة تاع الطبخ ils l'ont complètement modifié. Mais bon, هذا هو المكتوب. Je me suis dit بالك هذا هو المكتوب donc je vais créer une autre chaîne juste هذه ماشي تاع الطبخ. بون اليوم راني راح ندير لكم حاجه هكذا فيت في بيان في باش تشوفوهم. يعني وصفه سهله وبسيطه، لكن هاد القناه معموله لليوميات المراه الجزائريه. Ce que je vais faire dans mes journées, sachant que je suis une femme qui adore voyager, je me suis dit pourquoi pas je vais pas partager mes journées معكم وين نروح نخرج نصور لكم هكذا باش تشوفوا يعني différents endroits que je peux visiter bien sûr كلشي بالمكتوب على كل حال. واليوم قال لي راجلي تمنيت الحاجه جو سي ديت بوكوا با جو با فيلمي هاد لا فيديو يعني تشوفوها رابيدمون معايا. ان شاء الله تعجبكم. سي فو بلي ما تبخلونيش بلايك ولي جام ونشر الفيديو مع العائله والاحباب سورتو الاشتراك في القناه والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. بيان سور الدعم تاعكم سي لو بلوز امبورطون داكور. الحاجة بتاع اليوم ساهلين ماهلين، يعني كاين اللي يديروهم بيان سور بالفرينة، انا نديرهم بالسميد، وكاين اوسي اللي يديروهم بالسميد الرطب مليح يعني لو تري فان. ما نكتبش عليكم انا درتهم بالسميد المتوسط يعني اللي ميم كو عنده حبه يعني باش تعرفوا وهكاك سافا فو ريوسير فوز انكيتي با فريمون. تبعوا برك ايتاب باغ ايتاب هكذا. اذا المحاج بتاعي نسحق دو ميزور دونك 2 كيلات تاع سميد ب2 كيلات تاع الفرينه. نبدا نخلط جميع المكونات دونك نبدا بالسميد ومن بعد نزيد الفرينه كما قلت لكم 2 كيلات ب2 كيلات هكذا. من بعد تزيدوا ملح مغرفه صغيره، ملح مغرفه صغيره تاع لا لوفور شيميك ما تعمروهاش بزاف، وزوج مغارف صغار تاع الخل، ونخلط جميع المكونات مع بعض. اذا اون فوا لي زانغريديون مخلطين بيان نروحو نزيدو الماء ما نقدرش نعطي لكم يعني لا ميزور اكزاكت. هنا درت كيله وكيله الا ربع من الماء، يعني لا فارين تاعي والسميد هذا واش داولي من الماء. يعني الهدف تاعنا لاباط لازم تكون طريه مليح تكون فيها الماء، خاطرش من بعد كي تعجنوها ما تزيدولهاش الماء هكذاك. العجينه واجده ندير لها بابي فيلم من الفوق ونخليها ترتاح لمده 5 دقائق. بعد 5 دقائق اذا شوفوا العجينه كيفاش تكون طريه، نبداو نعجنوها لمده 5 دقائق. يعني لو طون يعني تعطيو لافاك باش شوفوا كي تعجنوها كرماركيو يبداو يفرطقوا الفرقعات هذوك تاع الهواء. دونك لاباط تكون واجده. هنا جو برون ان بتي بلاطو ندهنو بالزيت باش ما يلصقوش الكريات في الصينيه تاعنا، ونبدا نشكل كريات صغار. بيان سور ندهن دابور يديا بالزيت ونبدا نشكل. بعد ما نشكل الكريات تاعي نحطهم في البلاطو كما قلت لكم، ندير لهم بابي فيلم ونخليهم يرتاحوا من 20 الى 30 دقيقه. يعني نقول لكم لا فيريتي يعني قد ما تخليهم قد ما سا سرا فريمون ميو. دونك ماشي برك من 20 يعني سي vous êtes pressé mais sinon الساعه سي تري بيان. البنات هنا بور لا فاس فيت في قطعت لي شالوت، قطعت الطماطم، فلفله صغيره حاره، لي زيبيس، ملح، درت شويه سكر باش نحي لاسيديتي تاع الطماطم، وزيت كونسونطري الطوماط، ونميكسي كلش. يعني ولا ما حبيتوش تميكسيو سي او شوا بيان سور. بون هنا وصلنا للصح البنات. بون هذه سي لا فارس، شوفوا كيفاش جات كي ميكسيتها. يعني جو بريفير يعني هكذا بهاد لا مانيير.
هنا خليتهم يروبوزيو 30 مينوت ماشي ساعه ولا 20. ونبداو دونك اون ايطال المحاجب تاعنا. هنا كيما راكم تشوفوا سي بيان روبوزي 30 مينوت يعني سا سوفي. انا نحطها داخل الزيت كيما راكم تشوفوا ونخرجها ومن بعد نبدا نيطالي بيديا. تو دابور نبدا من النص لو سونتر لبرا، لو سونتر لبرا، خاطرش باش يكون لو سونتر يبدا طبسيه باش اون فا فورمي لو سيركل، لو سيركل كيما راكم تشوفوا في لا فيديو. دونك تبعوا كيما راني ندير دوسمون دوسمون، يعني سورتو الناس مقلقين ما تتقلقوش سورتو مع المحاجب. il faut pas vraiment se précipiter. بالعقل بالعقل تحلوها بالعقل حتى يعني تولي كبيره. هاي ليك البنات واجده. دونك نبداو نحطوا لافارس. هنا كل واحد كيفاش، كاين اللي يسبق بلافارس ويبدا يغلق المحاجب، انا لا. دونك نبدا ندير بهاد الطريقه اولا. وعلاش؟ باش كي نحط لافارس ميم سي السنيوه تاعكم تكون بعيده تقدروا ترفدوا المحاجب تاعكم وما تخافوش، يعني ما تخرجش لافارس من التحت. سي بور سا دونك انا ندير هكذا سورتو انا باسكو السنيوه تاعي بعيده شويه على لو بلان دو طرافاي. دونك ندير بلا بروميير مانيير نحط لا فارس نغلقها ونعبز في لي كوتي اي فوالا ونحطوها طيب. يعني تقدروا ترفدوها البلو نورمالمون دو موند كيما راكم تشوفوا، ما تخافوش تهبط لا فارس تاعكم من التحت. ونطيبوهم في لا كريبيير ولا السنيوه كيما انا طيبتهم في السنيوه. اذا البنات هم ليك المحاجب تاعنا واجدين. هنا نحاول نحلكم وحده خاطر سخونين مليح. كما راكم تشوفوا. والله العظيم غير يعني وصفه سهله بسيطه تقدروا يعني ديروها وما تحكملكمش بزاف وقت. وكما قلت لكم انا هنا استعملت السميد المتوسط اللي فيه الحبانه و سا ما با بوزي دو بروبليم. دونك ولا درتو بلو فان تجيكم كيف كيف اوسي يجيو بنان. بالمتوسط نفس الشيء. اذا شوفوا هنا يعني بالعقل خاطرش كما قلت لكم سخونين مليح والله غير يجيو هايلين ويجيو على الخاطر. نقول لكم شكرا على المتابعه. اذا ما كنتش يعني مشتركتوش في القناه من فضلكم اشتركوا يعني باش تطلع القناه تاعي كما اللي كانت. اشتركوا فيها وضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. نقول لكم شكرا والى عدد جديد ان شاء الله.